أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كاتبين.  يعلمون ما  يعلمون ما  تفعلون.   ما  شاء  ركبك   كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما     تفعلون.    يعلمون ما
تفعلون. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.